هقول لك النهارده على جميع الاسباب اللي بتؤدي الى تجمد المشاهدات. يعني ايه يا عم هشام تجمد المشاهدات؟ تجمد المشاهدات ده باختصار شديد جدا وبكل بساطه عشان بس اوضح عليك الموضوع واسهل عليك الموضوع. ممكن انت تكون في فتره من الفترات بتلاقي مثلا ان انت نزلت فيديو، والفيديو ده مثلا بتلاقي عداد المشاهدات بتاعه، بتلاقي ان العداد ده حصل له زي توقف كده، او بمعنى اصح ان العداد جه عند رقم معين والمشاهدات بتاعته اتجمدت، او المشاهدات بتاعته بمعنى اصح وقفت، وهو ده تجمد المشاهدات. تجمد المشاهدات ان انت بتكون بتنزل فيديو، بعد ما انت تنزل الفيديو ده على قناتك تلاقي ان الفيديو ده وقف عند مشاهدات معينه، وتلاقي مثلا ان حد من صحابك جه بيقول لك انا شفت الفيديو، تيجي تبص على الفيديو انت مش لاقي عليه المشاهدات زادت. هو ده تجمد المشاهدات. انا هقول لك الموضوع ده بيحصل بسبب ايه، لان الموضوع ده له كذا سبب وله كذا عامل ممكن ان هو يحصل من خلاله تجمد المشاهدات، وممكن العوامل دي تكون متوقفه عليك انت، او ممكن العوامل دي انت اللي يكون ليك دخل بيها، وممكن العوامل دي ما تكونش انت ليك علاقه بيها اصلا من الاساس، وتكون العلاقه مع اليوتيوب بمعنى اصح، او اليوتيوب هو السبب فيها. طيب ايه الحاجه الاولى اللي هي بتؤدي الى تجمد المشاهدات؟ اول حاجه وهي المشاهدات المتكرره. يعني ايه المشاهدات المتكرره؟ انت مثلا دلوقتي واحد القناه بتاعتك انت مش مفعل عليها الربح، جيت مثلا نزلت فيديو انت مش عاجبك المشاهدات بتاعت الفيديو، يعني بكل بساطه جاد لك الفيديو مثلا 10 مشاهدات، 12 مشاهده، 20 مشاهده، بتكون مثلا انت الجهاز اللي فاتح منه قناتك عليه مثلا عدد كبير جدا من الحسابات، وليكن مثلا 10 حسابات، 15 حساب، 20 حساب، 30 حساب يا سيدي. بتروح انت عامل ايه؟ بتروح واخد كل حساب منهم وداخل على قناتك عشان تعمل مشاهده على الفيديو ده. ساعتها ده بيؤدي الى تجمد المشاهدات، لان بكل بساطه اليوتيوب مش غبي، انت ما بتتعاملش مع منصه غبيه، انت بتتعامل مع منصه حرفيا عالميه، منصه بتعمل تحديثات يوميا بسبب ان هي تكتشف الشغل الغير شرعي. ايه الغير شرعي يا عم هشام في اللي انا عملته؟ انت هتوديني في مصيبه. اللي انت عملته بالنسبه لليوتيوب ده غير شرعي، انت بتجيب مشاهدات من نفس الجهاز بتاعك، وهو بيبقى عارف الاي بي بتاع الراوتر بتاعك، بيبقى عارف الاي بي بتاع الجهاز بتاعك اللي انت بتستخدمه، سواء انت بتستخدم الموبايل او بتستخدم جهاز الكمبيوتر او بتستخدم اي حاجه ليها اي بي. الاي بي ده اللي هو بمعنى اصح بيبقى رقم الجهاز، هو اليوتيوب بيبقى عارف رقم الاي بي ده، فلما بيلاقي ان في عدد كبير جدا من المشاهدات دخلت على الفيديو من نفس الاي بي، ساعتها بيبدا ان هو يجمد المشاهدات. وممكن بعد كده تلاحظ كمان ان في عدد كبير جدا من المشاهدات دي ابتدت ان هي تتخصم من على الفيديو. وطبعا عشان انت تتجنب الموضوع ده انا مش عايزك ان انت تشاهد الفيديو لنفسك باكتر من حساب، في حاله ان انت سواء طبعا قناتك مفعل عليها الربح او غير مفعل عليها الربح. لو انت عندك كذا جهاز في البيت، وليكن مثلا الجهاز بتاعك، الجهاز بتاع باباك، الجهاز بتاع مامتك، الجهاز بتاع زوجتك، الجهاز بتاع اختك، ايا من كان، ممكن انت اول لما تنزل الفيديو ممكن ان هم يشوفوه عادي من الاجهزه بتاعتهم، مفيش اي مشكله. لكن الجهاز اللي انت فاتح عليه قناتك ما تحاولش ان انت تعمل مشاهدات كتيره جدا على الجهاز ده، او بمعنى اصح ما تحاولش ان انت تعمل مشاهدات كتيره جدا على الفيديو ده من نفس الجهاز بتاعك، لان ده هيؤدي الى تجمد المشاهده. يبقى دي الحاجه الاولى اللي احنا اتكلمنا عليها اللي هي المشاهدات المتكرره. نيجي على الحاجه الثانيه، والحاجه الثانيه دي حرفيا بتبقى كارثه من الكوارث اللي بيعملها منشئ المحتوى، واللي اليوتيوب برضه بيكتشفها سواء انت القناه بتاعتك مفعل عليها الربح او غير مفعل عليها الربح، وهي شراء المشاهدات. شراء المشاهدات ان انت بتروح مثلا لواحد او بتروح لحد، بيكون الحد ده بيتعامل مع سيرفر، السيرفر ده مسؤول عن تزويد المشاهدات. بتقول له مثلا انا عايز ازود 1000 مشاهده، او عايز ازود 2000 مشاهده، عايز ازود 5000 مشاهده، 10000 مشاهده، ايا من كان، بيروح هو شاري لك المشاهدات دي على الفيديو بتاعك. بعد كده بيبدا ان هو اليوتيوب يعرف ان المصادر دي جايه عن مصادر غير شرعيه، لان شراء المشاهدات او السيرفرات بمعنى اصح اللي بتزود المشاهدات دي حاجه غير شرعيه في يوتيوب. فده اللي بيحدث برضو من خلاله تجمد المشاهدات عندك على قناتك، وبرضو بيؤدي الى خصم المشاهدات، لان انت ممكن مثلا تروح لسيرفر ما او واحد بيتعامل مع سيرفر ما تشتري منه المشاهدات بتاعتك او اي عدد من المشاهدات اللي انت اشتريتهم، انت كده دفعت فلوس بمعنى اصح ورحت راميها في الارض ودايس عليها. هو ده الموضوع بكل بساطه. لان شراء المشاهدات اولا غير ان هو بيدمر اقتراحات قناتك، غير ان هو اساسا ممكن يخرب لك قناتك من الاول للاخر لو هي القناه مفعل عليها الربح. لو قناتك غير مفعل عليها الربح ساعتها الموضوع حرفيا بيبقى من اسوأ ما يكون، لان انت كده بتدمر الخوارزميات بتاعت قناتك وبتدمر اقتراحات قناتك، وبمعنى اصح انت دفعت فلوس عشان تخرب القناه بتاعتك بشكل نهائي. عشان بدل ما اليوتيوب هيبدا ان هو يقترحك على عدد كبير جدا من الناس اللي مهتمين بالمحتوى بتاعك، لا السيرفرات
السيرفرات بتقترح بشكل عشوائي. يعني انت لما بتشتري مشاهدات عن طريق السيرفرات حرفيا بتقترح القناه بتاعتك بشكل عشوائي. اليوتيوب مش بيبقى عارف يقترح القناه بتاعتك فين، وبعد كده ممكن تلاقي ال1000 مشاهده اللي انت اشتريتهم او ال2000 مشاهده اللي انت اشتريتهم او ال5000 مشاهده اللي انت اشتريتهم ممكن تلاقيهم مره واحده هوب راحوا نازلين في الارض وانت كانك ما اشتريتش اي حاجه تماما. فحاول ان انت تبتعد عن اي شغل غير شرعي، وحاول ان انت تبتعد عن شراء المشاهدات. وعلى فكره شراء المشاهدات ده انا اتكلمت عنه في فيديو هسيبه لك في شاشه النهايه وهسيبه لك دلوقتي في البطاقات، تقدر ان انت بعد ما تخلص الفيديو ده تروح تتفرج عليه عشان تفهم الدنيا فيها ايه، لان انا مبسط الموضوع وشرح لك كل حاجه وشرح لك الكارثه دي ممكن ان هي تعمل ايه عندك في قناتك. نيجي على الحاجه اللي بعد كده وهي اللي ممكن تؤدي الى توقف المشاهدات او تجمد المشاهدات عندك في قناتك، والحاجه دي حرفيا بتبقى راجعه بقى لليوتيوب. ايه هي بقى الحاجه دي؟ وهي مراجعه القناه. يعني ايه مراجعه القناه؟ يعني ممكن اليوتيوب من كل فتره وفتره كده ممكن ان هو يلاقي ان القناه دي او يحط مثلا نظره او يحط سبوت لايت كده على القناه دي، يقول انا عايز اراجع القناه دي. لان كل فتره اللي انت مش عارفه واللي اي واحد منشئ محتوى بيجهل الموضوع ده تماما، ان انا قناتي وقناتك وقناه اي واحد منشئ محتوى على اليوتيوب لازم القنوات دي بتتراجع على فترات. يعني مش هي المراجعه اللي انت بتدخلها في الاول كده وخلاص، لا القنوات عموما بتتراجع في فترات كتيره جدا وانت اصلا ممكن ان انت ما تكونش عارف. فممكن لو اليوتيوب حاطط سبوت لايت كده على القناه بتاعتك وعايز ان هو يراجع القناه بتاعتك، بتبدا ان انت تلاقي توقف في عدد المشاهدات لغايه لما المراجعه اللي على قناتك تتم. بعد كده بتلاقي ان العدد بتاع المشاهدات بدا ان هو يتحسب بشكل طبيعي. ممكن ان انت تحس بشويه بطء في عدد المشاهدات وهو بيدخل لك، ممكن ان انت تحس ان العداد واقف ما بيتحركش، لان هو بيبقى حابب ان هو يتاكد من مصادر الزيارات ومن مصادر المشاهدات اللي داخله لك، هل هي ناتجه عن تفاعل حقيقي من المشاهد ولا انت جايبها بطريقه شمال. فهو بيحب ان هو يتاكد من الموضوع ده فبيراجع القناه، وبعد كده الدنيا بتمشي طبيعي بدون اي مشاكل تمام. الحاجه رقم 4 اللي هي ممكن برضو تؤدي الى تجمد المشاهدات او توقف المشاهدات شويه في قناتك، وهي عمليات التشغيل ذو الجوده المنخفضه. ايه يا عم هشام الكلام الكبير اللي انت بتقوله ده؟ اي واحد لما بيجي بيفتح اليوتيوب عموما في حاجه اسمها الجوده. ايه هي الجوده؟ ان انت مثلا بتخش على السيتنج بتاعت الفيديو، انت عايز مثلا تشوفها 144، عايز تشوفها مثلا بجوده 360، عايز مثلا تشوفها بجوده 480، عايز تشوفها بجوده 720 1080 2K 4K على حسب. فعمليات التشغيل اللي بتبقى بجوده منخفضه هي دي عمليات التشغيل اللي ممكن يتم من خلالها تجمد شويه او توقف شويه في عدد المشاهدات. وفي الفتره الاخيره احيانا اليوتيوب ما بيحسبش عمليات التشغيل اللي بتتم عن طريق الجوده المنخفضه، لان اليوتيوب حاليا دلوقتي بقى بيطور من نفسه عشان كمان بدا ان هو يعتمد على الكواليتي بشكل كبير جدا. فعمليات التشغيل ذو الجوده المنخفضه ممكن ان هي برضو تبقى ما بتتحسبش من خلالها المشاهدات، ولكن الموضوع ده انت ما بيكونش ليك اي دخل بيه، ده بتبقى بقى راجعه على المشاهد بمعنى اصح او اللي قاعد بيتفرج عليك. ندخل دلوقتي على الحاجه رقم 5 والاخيره اللي ممكن تؤدي الى تجمد المشاهدات او توقف عداد المشاهدات، وهي مشكله تقنيه. يعني ايه مشكله تقنيه؟ يعني ممكن ان اليوتيوب بيبقى فيه تحديثات، ممكن ان اليوتيوب بيبقى مثلا بيغير في نظام الاقتراحات، ممكن ان اليوتيوب بيبقى فيه مشكله ما، فالموضوع ده بيحدث من خلاله توقف في عدد المشاهدات او توقف في عدد المشاهدات وتجمد عدد المشاهدات لغايه لما التحديثات دي تتم، ولغايه لما هو يبدا ان هو يظبط الدنيا عنده، او لو في مشكله يبدا ان هو يحلها، ساعتها المشاهدات بترجع عندك بشكل طبيعي. فكده احنا استفدناه من فيديو النهارده. يعني بكل بساطه اللي انت استفدته ان في عوامل ممكن انت تكون السبب فيها، وفي عوامل ثانيه ممكن ان هو اليوتيوب يكون السبب فيها. طيب انا تجمد المشاهدات ده بيقعد عندي قد ايه؟ والله على حسب الكارثه اللي انت عاملها بقى. يعني لو الموضوع راجع عليك انت فانت ورزقك على حسب ما اليوتيوب يرضى عنك، لكن لو المشكله في يوتيوب فتاكد ان المشكله مجرد ما تتحل ان الدنيا هترجع معاك تمشي بشكل طبيعي خالص بدون اي مشاكل على الاطلاق. ولكن حاول ان انت تبعد زي ما قلت لك من شويه عن اي حاجه ممكن ان انت تكون بتجيبها او اي مشاهدات ممكن ان انت تكون بتجيبها عن طريق غير شرعي، هتلاقي ان الدنيا ماشيه معاك طبيعي بدون اي مشاكل خالص. وساعه لما يكون في مشكله او في تحديث مثلا في اليوتيوب او الكلام ده، هتلاقي زي ما انت بتعاني منه زي ما انا بعاني منه، زي ما جميع منشئين المحتوى على اليوتيوب بيعانوا منه. هو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اوضح لك فيه الموضوع باختصار شديد جدا عشان انت تبقى فاهم الدنيا فيها ايه. لو عندك بقى دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.